مدفون هناك جنب التاشا. شيروا يا شباب، شيروا بقدر ما تقدروا، شيروا. الولد اللي امه مسبلاه شايف دي بلده مقدماه، كان يا الشهادة اخوانه قصر في المدارس، اصحبت نوم يا ترزقوه. شباب شيروا، كل دول يدينا share يا جماعة. الثورة حرب. الناس الموجودة دي كل واحد يدينا share. الالف الموجودين ديل، خلونا نبدا بيكم، خلونا نبدا بالناس الموجودة، كل واحد يدينا share في الالف الموجودين ديل. okay، خلونا نبدا. الالف الموجودين يا جماعة، كل واحد يدينا share قدامه في اي group. okay، نحن من زمان بنقول كل مفقودي فضل الاعتصام كتلوه، كل مفقود. يا اخي قال لك الناس تتكلم عن بيت لقوها بملابس دافنينها. يا اخي ده البشر، ده البشر. ويجي واحد يقول لك اللي نعمل بيه وانسجام مع ده البشر يا اخي. انت يا حميدتي ما بني ادم يا اخي، انت ما بني ادم يا حميدتي، وانت يا ابراهيم ما بني ادم، ما بني ادم. انتوا اليهود ذات، انتوا اشكالكم ناس نتنياهو. والله اليهود افضل منكم، والله نتنياهو افضل منكم. عشان كده انتوا عارفين في حرقه جوانا جوا. يجي واحد يقول لك انت الميت ده ما دارين لانه في حرقه جوانا جوا عليك يا حميدتي، في حرقه جوانا جوا عليكم يا جنجويد. قلوبنا للدم، وبيننا وبينكم الدم ليوم الدم، وبيننا وبينك الدم يا حميدتي ليوم الدم. وما بتشتري لك الكلاب اللي بتنبح، لكن عمرك ما بتشتري لك راجل. والله يا عسكر ما بتشتروا الا الكلاب الرخاص. شفتوا بتشتروا انتوا الكلاب الرخاص، واي زول بيمشي مع حميدتي هو كلب ابن كلب رخيص واخته ارجل منه. لكن ما في راجل كده سوداني قلبه محدثة بيمشي مع الجنجويد وبيشتروا بالمال. شيروا شباب، اكتشاف مقبرة جديدة. مقبرة كل الناس المفقودين في فترة الاعتصام. من زمان نحن قلنا لكم الناس دي كتلوهم، صفوهم صفوهم صفوهم، لكن الناس ما كانت تستوعب. ولا حياة لمن تنادي. okay، ولا حياة لمن تنادي. okay، وفي نفس الوقت الليلة قال لك هسه ضربوا طوق أمني، حتى شالوا من القوة الأمنية الموجودة هناك تلفوناتها. هنا عارفين كتلوهم، والحرية والتغيير عارفة كتلوهن. ناس دي كانت في المشرحة، كانت في المشرحة أكتر من سنة ونص. ناس دي كانت في المشرحة أكتر من سنة ونص يا عفن، يا حرية وتغيير يا عفن. انتوا عارفينهم في المشرحة. وين علي كوباني مدير المشرحة الكذاب؟ انتوا عارفينهم في المسرحة، وعارفين الناس دي كلهم كتلوهم على الأقل كان تبردوا حشماتهم، كانت تقولوا لأمهاتهم ولاداتهم ديل ولاداتك كتلوهم، كانت تجي لأمهاتهم تقولوا الولادات ديل ماتوا، خلين امهاتهم لافات بورق من محل لمحل. وفي النهاية قال لك مقبره جماعية جنب فتاش، مقبره جماعية جنب فتاش. انتم مستنيين خير من القحاطه ولا من الجنجويد؟ ها؟ مستنيين خير من القحاطه ولا من الجنجويد يا ناس؟ مقبره جماعية على حسب شهود عيان. قال لك بنت دافنينها بملابسها حيه، قال لك دي اتدفنت حيه، يعني روحك دي كده بتوربر بدفنوك. دي الجنجويد، دي دولتهم، دي دولة حميدتي يا جماعة، دي دولة الرباط المستنياكم. شوف في كسلة فقعوهم 5 وحتموتوا كلكم، والله على يد حميدتي كلكم حتموتوا، والله على يد البرهان كلكم حتموتوا. والله يا الشعب السوداني تشوفوا النجوم في عز الظهر، على يد القحاطة وعلى يد الجنجويد تموتوا بالنهار. هسه متوا من الجوع، ومتوا من الفقر، ومتوا من المرض، وتموتوا بالرصاص. تفتح خشمك تاخذ طلقه في راسك، تاخذ طلقه في راسك. داكم مدفنينهم مقبره جماعية، مقبره جماعية. كل الناس المفقودين في.